السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد، نهار جديد او فلوق جديد. مهم اليوم انا يلا بديت تحضيرات رمضان. باديه معطله ولكن ماشي مشكل. هنا كانت معايا ماما وكنا غنصايبوا لسان الطير. مهم هي قالت لي صوري لي الجنجلان بعدا هو الاول. قالت تتاكد عليا زنجلان زنجلان. تتنقيه مزيان مزيان، تتأزل منه كاع الحبه الكحله، ما تتخليهاش بتاتا، تتخلي غير الحبه البيضاء. مهم اكدات عليا باش نصورو صورته. هنا غنبداو بلسان الطير. درت كيلو ديال الدقيق تم عبرته معبور. هنا معلقه ديال القرفه صغيره، القرفه مطحونه مزيان مزيان، حقاش لما طحنش مزيان غتبدا الورقه تقطع. هنا معلقه ديال النافع صغيره حتى هي، معلقه ديال حبه حلاوه. كلشي مطحون مزيان، الا ما كاينش مطحون الا بقى هكا حبيبات غتبدا تقطعنا الورقه فاش غنبداو نقرصو. واحد فاني، كاس ديال الزبده مذوبه. هذيك الزبده راه ماشي لذه ولا شي حاجه، راه ديال العبار باش تجي بنينه. بيضه وخماره، وتندير شويه ديال الملون باش تعطي الصفوريه، تجي صفرة شويه. مهم تندير شويه، هذا اختياري، اللي بغى يديرو يديرو، اللي مبغاش يديرو ما يديروش، كل واحد ومقاديره وكل واحد كيفاش يدير والطرق مختلفه. غير هذه راه فيها تبارك الله شحال من طريقه، كل واحد كيفاش يدير ليها. مهم تتعجن مزيان، تنعجنها انا غير بالماء، تنبسبسها اول حاجه حتى تدخل هذيك الزبده مزيان، تتلبس ليا بالدقيق. تنبقى نبسبس فيها حتى تولي تنحس بالدقيق كله شرب هذيك الزبده. من بعد عاد نخلطها بشويه ديال الماء دافي. ردوا بالكم الماء ما خاصهاش تجي جاريه بزاف، خاصها تجي بحال ديال المسمن. حقاش هي تتبغي تدلك تكون ناشفه بحال العجينه ديال المسمن تقريبا. مهم فاش تدلكوها تنحطها ترتاح، تنخليها حتى ترتاح، عاد تنقسمها كويرات. ومن بعد تنبدا نخدم فيها حبه حبه. ها نتوما غتشوفوا معايا. سامحوني البنات، ما قلت لكمش رمضان كريم وعواشركم مبروكه، الله يدخلها عليكم باش منيتو يا ربي بالصحه والعافيه وراحه البال، اهم حاجه. مهم يا البنات، من بعد ما خليت العجينه ترتاح بدينا تنشكلوا فيها كويرات هكا. درنا حنا الكويرات كبار حقاش المقله كبيره. مهم على حسب المقله قداش غتشكلوا هذوك الكويرات. من بعد خليناهم، درنا عليهم السلوفان وخليناهم يرتاحوا. عاد بدينا تنخدموا من الكره الاولى، تنقرصوها مزيان مزيان تترقاق، حقاش الا جات غليظه ما تجيش مزيانه. المهم تترقاق تتولي فاش بغيتي الزيت تهزها بصعوبه. المهم تنرقوها مزيان وتنديروها على افيه مهيله بزاف بزاف بزاف، تطيب على جوج جوايه بالزربه. ومن بعد تنشد واحد المنديل، تنديرو وحده فوق وحده وتنغطيوه مزيان، حقاش الا ضربها البرد صافي تنشف ما تتبقاش مزيانه. مهم ها هما كيما تشوفوا معايا. رقيقه بزاف. هنا نوريكم الرق ديالها قداش رقيقه بزاف. البوطاجي تيبان منا خاصها تكون رقيقه هكاك، حقاش من بعد تتنفخ، وإلا كانت غليظه وتنفخت راه ما تجيش مزيانه لا في الماكله ولا في المنظر. مهم كيما شفتوا ماما تتلويها دابا. ما تتزيرش عليها، تتلويها مرخوفه باش تجي مفكوكه في القليان، وتتلصقها بالدقيق والماء ولا بالبيض، مهم اللي بغيتو. حنا بالدقيق والماء تيجينا احسن. تتلويها كما تشوفوا ها نتوما، تتلويها من بعد مفكوكه زعما ماشي مزيره في اللويه مرخوفه صافي. تتبقى هكاك تتكملهم، ومن بعد تتقطعهم بالمقص على شكل مايل. ما تتحيد هذوك الجنيبات الفوقانيين اللي تيكونوا اصلا تيكونوا شويه ناشفين، وحقاش من بعد تنقليوهم حتى حاجه ما تضيع. تنقطعوها مايله هكاك.
تنقليوها على عافيه مهيله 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 باش طيب لينا كامله وتحمر وما تجيناش محروقه. تنبغيها انا في هذاك اللون هكاك مذهب. الصراحه تعجبني انا هكا الشكل ديالها والمذاق ديالها تعجبني بهذه الطريقه، حقاش ما تعجبنيش انا هكا مقطعه مقاده ولا العجينه تكون غليظه في التكراس، تجي غليظه، تجي مدقسه، ما لا عاد ما تا علاقه، ما تعجبنيش انا هكاك، تنبغيها هكا رقيقه. مهم هذا هو الشكل ديالها كيفاش ديرها، تجي بنينه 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 بزاف. وشتو هذاك الزنجلان ما فيش الحبه الكحله الراعي الرسمي اليوم ديال الفيديو هو زنجلان، كلشي على زنجلان. انا غنوريكم كيفاش يجي منفوخ هاد الطريقه وراتها ليا ماما بصراحه. شوفوا زنجلان كيفاش منفوخ بزاف وتيجي باين. السر ديالو هو تتفزقيه قبل ما تتقليه في المقله، تتفزقيه بالماء، خاصو يفزق مزيان وتقليوه على عافيه هو مهيله. هذا البنات دزنا صايبنا الغدا. الصراحه هاد النهار ماشي هو ديال هاد الشوا وديال الدواره وديال هاد الشيء، ولكن كنا شحال هذا انا وراجلي تنقولوا تشهينا هادشي نهيناها. نهار يجي عندنا شي حاجه غنجيبوها باش راك ما عارفين. ما غناكلوهاش بحدنا، انا تناكل غير قطيب واحد، تندير فيه غير الكبده، تناكل غير الكبده. راجلي حتى هو ياكل غير واحد، يعني شي الاخر غادي غير يضيع. هذاك الشيء علاش فاش جات الوالده ديالي وجاو عائلتي مشى جابها. مهم هنا درت تنصايب انا في التقليه من بعد ما سلقت الكرشه والمصيرنات وهذيك البنات ويمكن البنات ما عرفش. المهم هذاك البوكور تيقولوا ليه، تنسلقهم شويه الملح والحامض والخل باش تحيد منهم هذيك الزفوريه ديالهم والريحه وراكم عارفين. من بعد تنقطعهم هكاك طريفات صغار. تندير هذيك البصيله هي الاولى، ان شاء الله جوج بصيلات صغار مع جوج فصوص ديال الثومه ولا ثلاثه على حساب. مابقيتش نقوي الثومه مابقيتش نقوي الثومه نهار قلتوها ليا، واخا هكاك راه تجي بنينه، انا ماشي هذيك الثومه الحاره المجهده. انا بعدا تجيني عاديه، ما تجينيش حاره، انا ماشي من عشاق الثومه، ولكن من نهار كليتها عجبتني وليت نديرها، ولكن راه ماشي هذيك الحاره اللي على بالكم. قلت لكم تندير البصله، الثومه، الملح، الكمون، شويه ديال البزار، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال السكنجبير والزيت العود. هادشي تندير فيه انا في التقليه. الوالده ديالي قالت لي ما ديريش الخرقوم وسكنجبير وشويه تحميره، نسيتها ما ديرش خرقوم وسكنجبير، ديري غير هادشي الاخر. غير انا تنبغي نذكرهم وصافي. شويه شويه صافي تنحطها على البوطه، نقليها شويه، من بعد تنزيد عليها الماء وتنخليها طيب على خاطرها. هذه هي التقليه، تجي معصره، تجي بنينه بنينه بزاف بزاف. و ودزنا ماما شوات تكلفت بالفيض، شواتهم وقطعاتهم ولفاتهم في الشحمه. مهم الغدا ديال الزربه ماشي صراحه ما عقلناش عليه، مع كنت باغا نصايب حتى بوشنيخه. خفت الوقت وماما كتبغى تمشي، شديتها غير بالزز مش بغيتش تجلس. حقاش كاين خويا وكاين بابا والعائله راكم عارفين تيبغوش يخويو الدار. صافي تغدينا واخا ما عقلناش عليها. وزدت عليهم هذا تيقولوا ليه هذيك الشحيمه اللي تكون في، والله ما عقلت على سميتها. مهم غير تيكون فيها غير واحد الطريفات ديال واحد الحاجه ما عرفتش سميتها، قطعت غير شويه حتى هي زدتها عليهم. صافي هادشي اللي تندير فيها. صافي شوينا تغدينا داك الغدا ديال الزربه، من بعد صايبت بوشنيخه، ها نتوما غتشوفوها معايا. ندوزو البوشنيخه. انا عبرت هنا نص كيلو ديال الدقيق، غندير معاه معلقه ديال النافع ومعلقه ديال القرفه مطحونين ونص كاس ديال الزنجلان محمر ومطحون، فاني، كاس ديال ما عامرش ديال الزبده، هذيك الزبده النيت اللي قلت لكم ديال العبار، ما عامرش الكاس مذوب، وربع كاس وربع ايطرو، سمحوا لي، ربع ايطرو ديال الحليب، يمكن كتر يمكن قل على حساب الدقيق. مهم انا ما عبرتوش، بقيت غير حتى تجمعات ليا وحبس. ومعلقه صغيره ديال الخل وخماره وحده حمراء.
المهم حتى هي تتبسبس. من بعد تديري الحليب حتى تتجمع صافي، تدلكيها شويه وتتخليها ترتاح واحد شويه، تتشكليها تتقسميها على 4 ولا على 5 على حسب العجينه شحال عطاتك. من بعد تتخليها ترتاح، من بعد تبداي تطلقي فيها بالمدلك. بعد ما خليتها ترتاح تنجي نبدا نطلق وحده بوحده. كما شفتوا معايا تنطلقها هكا، من بعد تنجمع ليها جنابها وتنرش الدقيق حقها شويه مطلوقه باش ما تلصقش ليا وباش تساعدني النيت في الطليق. صافي تنكمل الحبات تاني كاملين، عاد غنبدا نخدم بالماكينه، تنخدم برقم 5 في بوشنيخه حقاش تتبغي تجي شويه غليظه ماشي بحال الشباكيه، خاصك ترقيها مزيان. تنخدمها في رقم 5 تنطلقهم تاني كاملين، عاد تنبدا نخدمها في البلاصه ديال سباكيتي وتنبدا نشكل وحده بوحده. صافي تنبدا نقطع ونستف حتى تنكمل كلشي. عادي تنبدا في القليان تاني على النار مهيله باش طيب ليا على خاطرها. مهم اي حاجه هكا ديال المعسلات شباكيه ولا بوشنيخه ولا لسان الطير ولا هذوك البليغات، اي حاجه تتحمر في الزيت وتطفى في العسل ولا بد خاصك ديرها على نهار مهيله. الا ما درتيش على نهار مهيله غير تتحمر بالزربه من الفوق وتتبقى من الوسط خضره. المهم هذاكشي علاش ديروا غير العوينات، يسخن الزيت صافي ونقصوا ديروا غير العوينات. هي راه تتبغي الخاطر باش طيب على خاطرها باش تجي في اللوين مذهب وتجي بنينه ومقرمشه. المهم راه تجي بنينه هادشي هاد جوج وصفات اللي بهذا الشكل بهذه المقادير بهذه الطريقه راه يجي خطير زوين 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 بزاف. وانتم تزيدوا الاضافات اللي بغيتو، تقدروا تزيدوا اللوز، تقدروا تزيدوا الكاوكاو.
كيما البنات هذا هو الشكل ديالها الاخر فاش تقلى وتتعسل. تنخليها في العسل حتى تشرب مزيان، من بعد تنسقطرها ونرشها بجنجلان. هذا هو الشكل الاخير. تتجي بنينه. انا هذه تتحمقني على شباكيه ولا داكشي. تناكلها تقريبا غير هي شباكيه. الصراحه تنذوقها غير النهار الاول، من بعد صافي خاصني غير المره الاولى صافي ما تنبقاش ناكلها. المهم هذا هو الاخر ديال الفيديو. نتمنى الفيديو يعجبكم وتسناوني في فيديو جديد ان شاء الله. تتمنى منكم تخليوا لي لايك وتابوناو للماشيل ويعجبكم الفيديوهات اللي تندير. تهلاو ليا في ريوسكم والسلام عليكم.